تذبح خنزه غير لائقه. واش غادي نقول لك؟ زباله بكل معنى الكلمه. اما بالنسبه للعيد فانا كنعيا ما نهضر، وعيت ما نهضر. انا كنقول للمغربي اليوم هاد الشريعه الاسلاميه والله ما كتعرف لا شريعه لا دين لا الاب ديالنا ولا الملك. حنا ماشي عياشه، حنا كنقولوا الحقيقه. الملك ديال البلاد خمم في الدرويش، الملك ديال البلاد قال الدرويش ما تعيطش باش نديروا التوازن، باش نديروا التوالد، باش نديروا التوالد، باش تكون الكسيبه، باش العام الجاي الكساب والكزار ما يهلكش في المواطن، باش الكساب وداك الشناق اللي دار ما بغى في الدرويش اللي تلسينو حنا كنهضروا كنتكلموا باللي الحكومه الفاسده الفاشله اللي تعطات الملايير للدعم ديال الناس باش تجيب الحولي، باش المغربي ياخذوا ب 2000 درهم، ولكن المغربي كيلقاه ب 7000 درهم وباقا المحاسبه. وغنطالبوا باللي اخنوش الحكومه ديال اخنوش خصها تحاسب وتعاقب على هذا الشيء. علاش الملك اللي دخل ومن دخل الملك علاش ما احترمتوش؟ ناكلوا الخبز واتاي اش فيها الا كلينا الخبز واتاي؟ انت كتشوفوا حتى الكزار اليوم الكزار كيبيع اللحم ب 130 درهم 140 درهم. علاش غتبيعوا ب 140 درهم؟ حيت ما كايناش المراقبه. حتى انت طغيتي اليوم، طغيتي اكثر من القياس. كنتي كتبيع اللحم ب 80 درهم 75، علاش غتبيعوا هاد 3 ايام 130 درهم؟ شكون اللي عطاك الحق؟ شكون اللي عطاك الحق؟ استغليتي الظروف. كنتي كتبيع جوج حواله في السيمانه وليتي كتبيع 30 حولي. اش غدي معاك؟ اش غدي معاك الكساب والمنافق والكساب وكروش الحرام والناس اللي خدات الدعم والناس اللي كتبيع وكتاجر في المغاربه وكتاجر في الدرويش؟ والدرويش تا هو سره لانه ما تابعش الخطاب وما قالش باللي ان الملك فكر فيه، ما قالش باللي الملك عطى واحد الخبر صار بالنسبه للمغاربه باش ما يعيدوش هذا العام، باش العام الجاي كما